الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تعلم المعرفة. في هذه الحصة التي سوف تكون مهمة جدا بالنسبة للحصص السابقة التي سوف نقوم بدراستها إن شاء الله، وبالنسبة للحصص الماضية لا شك أنكم عرفتم قليلا أن عرفتوا لي كوردوني كارتيزيان كيفاش كيخدموا، عرفتوا لي كوردوني بولير، عرفتوا لي كوردوني سفيريك، عرفتوا لي كوردوني سيلندريك. دابا كيبقى المشكل هو في الديريفي. هاد الحصة هادي خصصتها بالنسبة للاشتقاق، أي فونكسيون عندكم ولا أي فيكتور عندكم تعرفوا ديريفيو. المهم أول حاجة غنشير ليها هي الديريفي ديال لي فاريابل. ندير لي فاريابل. شنو هما لي فاريابل؟ هما لي كوردوني، إكس إيكغيك زد ار تيتا في. هادوك غادي نشوفو كيفاش كيدريفاو بارابور لو طون. دابا نتوما كنتو كتعرفو بارابور واحد الفاريابل إكس، دابا حنا ندريفيو هاد العام ان شاء الله بارابور لو طون. هاد الحصه هي مهمه وهي اللي غتسهل علينا بالنسبه ان شاء الله. هادشي ما غادي نبقاش نعاودو. هاد الحصه خاصكم تحفظوها ولا شو كديروا ليها، المهم تفهموها باش ما يبقاش عندكم مشكل فيها ان شاء الله، ان شاء الله يكون خير. المهم اول حاجه عندنا لي كوردوني اكس ايكغيك زد، هادو اللي دريفيناهم بارابور لو طون غتعطيك دي دو اكس سور دي تي كنديرو ليها هي اكس بوان بارابور واحد الروبير، دي دو إيكغيك سور دي تي بارابور ار كتساوي إيكغيك بوان، وهنا دي دو زد سور دي تي بارابور لو طون إيكالا زد بوان. كيف كتشوفو هادشي راه مهم جدا. هادو خاصكم صافي، هادو ما خاصوش يبقى عندكم فيهم مشكل، هادو خصوصا هادو ما خاصش يبقى فيهم مشكل. دابا ندوزو الثانيين. مثلا عندي في غو و في و زد، هادو تا هما ملي كدريفيهم بارابور لو طون تا هما كتعطيك دي دو غو سور دي تي. يكفي انك دير غير واحد البوان، دي دو في سور دي تي بارابور ار إيكالا في بوان، وبالنسبة ديريفي دو زد سور تي تي راه بحالها بارابور ار إيكالا زد بوان. هادي تنينا منها. بالنسبة للكوردوني سفيريك عندنا لي فاريابل هما أو لي كوردوني هما ار تيتا في، حتى هادو تا هما كديريفيهم بحالها، ما عندكمش فيهم مشكل. هادو المهم هادشي راه غير بوتيت غابيل، ولكن راه مهم جدا. هادشي راه مهم واخا كيبان لك هكا ولكن راه مهم. دي دو تيتا سور دي تي بارابور ار إيكالا تيتا بوان، و دي دو في سور دي تي بارابور ار إيكالا في بوان. بالنسبة للكوردوني بولير كاين فيهم ار و تيتا، ولا كاين غو عفوا يقدرو يعطيو تيتا ماشي مشكل، ولا غو في. يقدرو يعطيو تيتا يقدرو يعطيو لي غو. المهم تا هما الدريفي ديالهم تا هما غو بوان و في بوان بارابور لو طون. بالنسبة لهادشي اللي كاين هنايا هادشي راه مهم. غادي نكتب بستيلو حمر. هادو اللي دابا اللي خصنا نخدمو عليهم هما هادو. دابا غتشوفو هنايا هما هادو لي مهمين، دابا مهمين بزاف. هما هادو هما كيفاش ديريفي لي فيكتور. لي فيكتور غادي نديريفيهم كاملين ان شاء الله اليوم. قلنا عندنا واحد الروبير هو او اكس إيكغيك زد، ديفيني الروبير، لا باز ديالو هو اي جيكا، لي فيكتور ديالو هما اي جيكا. قلنا الخوت ملي كيكون عندك هذا وبغيتي ديريفي هادو لاصقين فيه، هذا هو الروبير اللي بغينا نديريفيو فيه، فيكس فيه. بما انه فيكس كونستونت، والدريفي ديال كونستونت كنعرفو راه هو زيرو، سوا بلو طون سوا باكس، المهم راه هو زيرو. دي دو اي سور دي تي بارابور ا ار إيكال دي دو جي سور دي تي بارابور ار إيكال دي دو كا سور دي تي بارابور ار إيكال زيرو. هادي تهنينا منها. دابا ندوزو للكوردوني لي باز لخرين هما او غو او في و زد. قلنا الخوت كتجبد هاد او غو او في و زد، غادي نجبدوهم نكتبوهم هنايا. عندنا او غو كتساوي لينا هي كوسينوس في اي بلس سينوس في
جي. لاباز هو أوغو و في كا، وهنايا أوغو كتساوي كوسينيس في إي بلوس سينيس في جي. هادي راه بيناها، قلنا أو في هي موان سينيس في إي بلوس سينيس في جي، و كا راه هو كا، يعني معندناش فيه مشكل. المهم الدريفي ديال كا راه بارابور إر راه قلنا زيرو، دابا غادي يبقى عندنا هادا و هادا. كيف كتشوفو هنايا، أول حاجة كتشوف الفونكسيون عندك ديبون ديالاش، هاد الفاريابل هاد الفيكتور يعني سي ان فونكسيون ديبون دو في ياك، وعندك فونكسيون ديبون دو في، وهاد الفونكسيون بدريفيها بارابور لو طون. بما انه فاريابل واحد، القاعدة اللي كدير دي دو اف سور دي هاد الفاريابل اللي عندنا. شنو هو الفاريابل اللي عندنا؟ هو في، يعني في وضرب في دي في سور دي تي. هذا الخوت ورينا كيفاش كيدريفاو، هما كاينين هنايا، يعني ورينا هو في بوان، يعني هو في بوان. وبالنسبة لهاد دي في سور دي في، بحال عندك دابا ولات عندك كوسينيس، بحال كوسينيس اكس بلس سينيس اي ما فيهش في، يعني وجي تا هي ما فيهاش في، يعني هادو قلنا كونستونت، هادو في الروبير كونستونت ما عندناش فيهم مشكل، يعني الكونستونت كيخرجوا على برا. نعملو دابا لا ديريفينا الكوسينيس بيعطيني موان سينيس. حاجة وحدة، الديريفي ديال أوغو بارابور دي في راه ديما الديريفي ديال أوغو بارابور في راه هو أو في، هادا يعقلو عليه. المهم أنا كندير هادشي باش نخدمو تمارين خرين، راه ماشي البيوتين، راه كاينين ميطود باش ديرهم، ولكن حبذا هو أنكم تشدو هادشي مزيان، ماشي بقات في الحفاظة. بالنسبة لهنا راه عندي كوسينيس، عفوا هنا كوسينيس في جي، يعني كيف كتشوفو دابا هذا هو الديريفي ديال أوغو سور دي تي بارابور ا ار. حنا لقينا ديال دي أوغو، هادا الخوت دابا راه كنديرهم ومغنبقاش نعاودهم. دابا راه غادي نوليو ديما ملي يكون عندي الدريفي أوغو بارابور دي تي في الروبير، هاد الروبير كارتيزيان راه هي في بوان أو في ديريكتومون. بالنسبة للدريفي ديال أو في تا هي فونكسيون ديبون ديالها، يعني غنشدها غندير الدريفي ديال أو في سور دي تي بارابور ا ار لي هي شناهي الدريفي ديال أو في سور دي تي دي في عفوا فوا دي في سور دي تي بارابور ا ار. هادي هي في بوان نعمل بها وغنديريفي هادشي لداخل. الدريفي ديال سينوس شنو هو؟ ديال موان سينوس هو موان الكوس، الدريفي ديال الكوسينوس هو موان سين. دابا الخوت ملي غنعمل بواحد الموان، ملي غنعمل بواحد الموان هنا غادي يبان ليا غنعملو بموان في بوان، غتبقى عندي كوسينوس في اي بلوس سينوس في جي. وهادي الخوت شناهي؟ هادي هي أوغو، يعني هي دابا ديريفي ديال سميتو في بوان أوغو. دابا حنا تهنينا من هاد، دابا غندوزو لي كوردوني سفيريك، غنديريفيو ار و تيتا، هادو مهمين، هما اللي بنخدمو بهم الحصة الجاية ان شاء الله بهاد الكوردوني سفيريك، ما غاديش نعاود نحسبهم، انا كنعاود نركز عليها، يعني هاد الحصة هادي مهمة جدا. عفوا بالنسبة لخوت لي كوردوني سفيريك كيف سميتو، كيف درنا، راه ملي كتبغي تحددهم راه كدير هادي او تيتا هنا او ار، بوان ام كاينه هنايا، هادشي راه واضح ما كاينش لاش. او ار هنا كاين بوان ام هنايا، كاين هنا كا، وكاين هنايا او تيتا، وهنا لونغل تيتا. كيف قلنا اول حاجه غنحدو هاد لي فيكتور، غنحدو ار، نحدو او تيتا، وغنحدو او في، وغنحدو اوغو. ولكن هاد اوغو هاد المرة غنكسبريمو هاد اوغو هنايا. كتشوفو الخوت مثلا الا حطيت لونغل تيتا ديالي هنا، لونغل افترضو ان لونغل تيتا هي هنايا، نكسبريمو اوغو هو اللول.
أوغو قلنا جا وسطهم ياك، وكيف كتشوفو هنايا سينوس أوغو جا وسطهم، طلع ليا سميتو ياك جانا هنا تيتا بينا أوغو، بينا نكسبريميو أوغو اون فونكسيون دو ار و تيتا، حنا غنحتاجوه ان شاء الله فاش يقولو في سميتو. حنا دابا هادو هما الديريفي ديالنا، ولكن ملي غنخدمو ان شاء الله سفيريك غادي نحتاجو هادا. اكسبريميو واش تعطينا السينوس، يعني هي سينوس تيتا او ار بليس، بما أن قلنا جا بوزيتيف يعني مكاينش كون جا هاد الفيكتور لهاد الجهة غادي تكون حاجة أخرى. عندنا كوسينوس تيتا او تيتا، هذا عقلو عليه، هذا مغنحتاجوش حنا دابا ولكن غير عقلو عليه. المهم او ار كنحط ستيلو هنا كنشوف شكون هي لي مقابلة معاه، مقابلة مع أوغو يعني سينوس تيتا أوغو، وقلنا جا هنا لأنه جا بين هادو راه بوزيتيف، يعني لي سونس سويفون كا و سويفون أوغو بوزيتيف، يعني سينوس تيتا أوغو عفوا بليس كوسينوس تيتا كا. وهنا راه تا هي غير الديريفي، هادي راه كتبقى هي موان سينوس في إي بليس كوسينوس في جي، كتبقى هي تا هادي راه هي غير هنا اكسبريمينا اون فونكسيون دو ار و تيتا. هادشي واضح، نتمنى يكون واضح. بالنسبة للديريفي ديال الكوسينوس هو كوسينوس تيتا أوغو، يعني كتشوفو هنايا كنديريفو اون فونكسيون دو، هادي خصكم تعقلو عليها، ملي كتجبد ار ديريكتومون نجبد او تيتا موان سينوس تيتا كا. دابا كيف كتشوفو الخوت، دابا ملي غنبغيو حنا نديريفيو هاد او ار بارابار لو طون، كيف كتشوفو هنا مزيان هاد او ار ديبون دو تيتا و اوغو فيها في، يعني فيه جوج فاريابل. دابا ملي كتكون عندك فونكسيون دير فيها دو فاريابل، فيها تيتا و فيها في، ملي كنبغيو نديريفيو هادي الخوت يعني بارابور لو طون بارابور ار، كناخدو دي دو اف سور دي تيتا الفاريابل الأول، دي دو تيتا سور دي تي بارابور ار، بلوس هادي هي القاعدة خصكم تعقلو عليها دي دو اف سور دي دو تيتا، هادي خاصة بلي كوردوني سفيريك فوا دي دو في عفوا فوا دي دو في سور دي تي بارابور ار، كتعطينا هي تيتا بوان دي دو في سور دي دو تيتا بارابور ار بلوس في بوان دي دو في دي دو اف سور دي دو في. غنطبقو هاد الخاصية هادي غنطبقو على او ار ونطبقو على او تيتا وغادي نخرجو داكشي ان شاء الله. المهم بالنسبة لاش تقينا او ار، ديريفي ديال او ار سور دي تي بارابور ار، كيف تشوفو عندي فونكسيون قلنا فيها دو فاريابل، غندير أول حاجة اش غناخد، غندير دي دو او ار سور دي تيتا فوا دي دو تيتا سور دي تي بارابور ار بلوس دي دو او ار سور دي تيتا فوا دي دو في عفوا فوا دي دو في سور دي تي. المهم كنتمنى يكون هادشي واضح. بالنسبة لهادي قلنا غتعطينا تيتا بوان، ها هي يعني هذا بلاتي نكتبو هو الديريفي ديال او ار سور دي تي بارابور ار كيساوي تيتا بوان. دابا غادي يبقى عندي الديريفي ديال او ار بارابور دي تيتا، غنشوف لي فاريابل اللي مديبوندين تيتا فين هما. عندي او ار هي هادي، هذا فيه تيتا اييه، هذا مفيش، هذا فيه في، هذا فيه تيتا، هذا مفيش، يعني هذا كونستونت هذا كونستونت، يعني خصو يخرج، هذا خصو يخرج. ولا ديريفي الكوسينوس السينوس ديال تيتا غيعطيني الكوسينوس، غنعمل واحد كوسينوس تيتا سويفون أوغو، حيت قلنا أوغو كونستونت يعني غادي تخرج منديبونش تيتا، نتوما كنديريفيو دابا بارابور تيتا. وغنجيو عاوتاني للكوسينوس، كوسينوس تيتا، كوسينوس تيتا إلا ديريفينا بيعطينا موان سينوس تيتا كا. الأول تانينا منو، دابا ندوزو للتاني، عندك هادي بتعطيك هي بلوس، نكتبها هنايا بلوس في بوان وغنعمل الديريفي ديال او ار سور دي في، غنجي نشوف سينوس تيتا مديبوندش في، اييه عندي دي دو اوغو هي لي مديبونديها في، يعني خصني نشوف، يعني بتعطيني هي سينوس تيتا دي دو اوغو سور دي في، فيت اتونسيون راه دي في ماشي دي تي. وعندي الثانية فيها كوسينوس تيتا وفيها كا، واش كتبان لي هنا شي في مكايناش، يعني هذا كامل مشى لزيرو، غادي تبقى عندي هادي. دابا غنجيو نقادو الحساب،
بالنسبة لهاد كوسينوس تيتا أوغو موان سينوس تيتا كا كتشوفوها هي أو تيتا، هاهي غنرومبلاسيو، يعني غير حساب راه ماشي شي حاجة، هي أو تيتا. وبالنسبة للديريفي ديال أوغو سوغ ديفي، فين هو أوغو؟ نعاودو نكتبو الكتابة ديال أوغو الأصلية، أوغو كيساوي هو كوسينوس في إي بلوس سينوس في جي، هاك هدا هو أوغو. إلا ديريفينا بارابور في، حنا مكنديريفوش بارابور لوطون، كنديريفو بارابور، اش بيعطيني موان سينوس ها هو، ولا ديريفيت هنايا بيعطينا موان كوسينوس، هي أو في، يعني هادي كاملة بتعطينا أو في، يعني بلوس في بوان سينوس تيتا أو في. هادو الخوت هو الديريفي ديال أو ار سوغ دي تي بارابور ار، هادشي راه كنديرو مغنبقاش نعاودو. وهذا عقلو عليه، هذا حفظوه ولا فهموه ولا شوفو نتوما كيفاش ديرو ليه باش تخدمو بيه ان شاء الله. دابا غيبقى لنا الديريفي ديال او ار ديال او تيتا. بالنسبه للديريفي ديال او في تا هو راه غادي نديروه ماشي مشكل. الديريفي ديال او تيتا سور دي تي، قلنا ديبون دو فاريابل، يعني اول حاجه كتشوف شحال من فاريابل نديبوندي، يعني غنديرو دي دو او تيتا سور دي تيتا فوا دي تيتا سور دي تي بارابور ا ار بلوس دي ديال او تيتا سور دي في فوا دي في سور دي تي بارابور ا ار. يعني هاد او تيتا ملي كتفاري عندها علاقة بجوج، عندها علاقة بفي وعندها علاقة بتيتا. يعني دابا غنجيو او تيتا، شكون اللي فيهم تيتا هنايا؟ عندك الكوسينوس وعندك موان سينوس، اوغو في يعني معنديش فيهم مشكل، غنخرجو من الحساب. يعني غادي نديريفي الكوسينوس، اش بيعطيني موان سينوس تيتا اوغو، كاين هنايا واحد تيتا غنديرو حتى للآخر ماشي مشكل. وهنايا غادي نشوفو هنايا موان سينوس تيتا، يعني هي موان كوسينوس، هادشي كامل في تيتا بوان. وهنا غنزيدو زائد، دابا سالينا مع الاولاني سالينا مع هذا، هانتوما ديريفينا دابا دي تيتا ديريفيناها، ديريفينا البارابور. دابا غنديريفيو اللي فيهم في، شكون الفاريابل اللي فيهم في؟ هنا مكايناش فيه، يعني غادي تبقى كوسينوس تيتا نعمل بها، و اوغو فيه فيه، يعني هي الديريفي ديال اوغو سور دي تي بارابور ار. بالنسبة لسينوس تيتا مفيش فيه، يعني زيرو، و كا تا هو مفيش، يعني هذا كونستونت وهذا كونستونت، يعني كاملين كونستونت مديبونديش فيه، يعني صافي مشاو. غنجيو دابا نعاودو، إلا عممت بواحد الموان غادي تبقى عندي سينوس تيتا أوغو بلوس كوسينوس تيتا كا لي هي أو ار، يعني هادشي كامل كيساوي ليا موان تيتا بوان أو ار. وهنايا قلنا هادي راه عطاتنا إلا ديريفينا عفوا هنا بارابور في، إلا ديريفينا بارابور في كتعطينا أو في، يعني بلوس في بوان كوسينوس تيتا أو في. كيف كتشوفو الديريفي ديال فيكتور راه كيعطي فيكتور. دابا غادي تبقى لينا الديريفي ديال أوغو ديال أو في عفوا سور دي تي بارابور ا، هي نفسها، يعني هي اللي كنا حسبنا غادي تعطينا هي موان في بوان أو في أوغو عفوا أوغو. غير هنايا كتشوفو أوغو، يعني مكاينش هنا أوغو مكاينش في لاباز ديال سميتو، يعني كاين غير أو ار أو تيتا أو في. يعني كيف كتشوفو لاباز ديال الكوردوني سيلندريك فيه هادو فيه أو ار أو تيتا أو في. حنا خاصنا نيكسبريميو هاد أو ار أو تيتا أو في، ميبانش ميبقاش عندي هاد أوغو. هداكشي علاش هنايا في الأول درنا هذا، يعني دابا غير تعويض، يعني غنعوضو هاد أوغو بالقيم ديالو باش يبقى تا هو باش تيكسبريمي في هاد الباز، يعني أو ار أو تيتا أو في. كيف شفتو هنايا أو ار أو في، وهنايا عاوتاني أو تيتا أو في، يعني هادو كاينين في الباز، هذا مكاينش في هاد الباز في لاباز سفيري. دابا غنجيو نعاودو، يعني هي موان في بوان سينوس تيتا أو ار موان في بوان كوسينوس تيتا أو تيتا. المهم هادشي اللي كاين الخوت بالنسبة لهادو راه مهمين جدا، عقلو عليهم. انا غندير واحد بوتيت ريزومي بالسربة باش هادشي يدخل ليكم. المهم الخوت كيف شفنا الكوردوني كارتيزيان قلنا الروبير ديالو هو اكس يكريك زد، هادشي اللي كاين هنايا. بالنسبة لاكس يكريك زد دي دو اكس دي تي، يعني لي فاريابل كيكون هما دير لي كوردوني لا ديريفيتي، يعني يكفي انك دير اكس بوان ديريفيتي المرة الثانية كدير اكس تزيد اكس بوان اخرى، ولا تزيد ايكغيك بوان اخرى، ولا تزيد زد بوان اخرى. بالنسبة ل اي جي كا قلنا بما انهم كونستون في هاد الفاريابل يعني راه زيرو،
بالنسبة للكوردوني سيلندريك عندك أوغو أو في كا، هادو إلا بديري فيهم دي دو أوغو سور دي تي عطاتنا في بوان. غتقطع ليا سميتو، قلتلكم هنايا بالنسبة للكوردوني سيلندريك الديريفي ديال لي فيكتور لي ديبوندين فهداك الفيكتور أوغو أو في كا راه هي في بوان أو في، دي دو أو في سور دي تي موان في بوان أو في، و دي دو كا سور دي تي بارابور ا ار كتساوي راه زيرو. هادي راه ديما درناها فاش يقولولي فهنا نيت الفوق فينما. دابا علاش خاصكم تركزو تعرفو ديريفيو لي كوردوني و تعرفو ديريفيو لي فيكتور. هادو لا عرفتو ديريفيوهم راه صافي سنيتهم بزاف ديال الحوايج. يعني شاك كوردوني كارتيزيان سيلندريك سفيريك بولار تعرفو ديريفيو تعرفو ديريفيو لي كوردوني ديالو. المهم هنايا هادشي راه صافي غيكون واضح بالنسبة لكم ان شاء الله. المهم هنا قلنا الكوردوني غو في زاد راه ملي كديريفيهم بارابور لو طون كدير في بوان. الدريفي الاول دريفيتهم جوج مرات كتزيد بوان اخرى، هنا بوان اخرى. بالنسبة للكوردوني سفيريك انا راه غير غوزيمي وكنتمنى هادشي يكون واضح. سفيريك او ار او تيتا او في كنا كنكسبريميو هنا، كنجيو كنحصلو كنلقاو دي دو او ار sur dt par rapport à r هي تيتا بوان او تيتا بلس في بوان سينوس تيتا او في. المهم ممكن انكم تحفظوهم، لا باش تحفظوهم ماشي مشكل. هنا دي دو او تيتا sur dt par rapport à r ايكالا موان تيتا بوان او ار بلس في بوان كوسينوس تيتا او في. الا جينا نشوفو الاختلاف بين دي دو او ار كاين هاد الموان وكاين هنايا او ار، وهنا كاين الكوسينوس وهنا كاين السينوس، هنا كاين الاختلاف بين هادو. بالنسبة لدي دو او في sur dt par rapport à r هي نفسها ديال سيلندريك موان في بوان أوغو، ولكن يكفي أنك تكسبريمي أوغو لي كوردوني كيف قلنا. ها هو أوغو خاصو يتكسبريمي هنايا. ورينا الطريقة كيفاش، نتمنى تكون الطريقة واضحة كيفاش حسبنا. يعني درناها بحال هكايا، يعني بحال خدمنا بهذا هو اللي كاين هنا الوسط، خدمنا بلونغ اللي كاين هنا. هادشي نتمنى يكون واضح. بالنسبة لا رومبلاسينا سميتو راه غادي تعطينا هادشي ها هو. هادشي هو اللي كاين هنا، خرجت لينا موان في بوان سينوس تيتا ار موان في بوان كوسينوس تيتا. بالنسبة للكوردوني بولار يعني الكوردوني بولار يعني محتاج نعاودهم. بالنسبة للكوردوني تيتا بوان ار تيتا بوان في بوان، الا دريفيتي المرة الثانية عاوتاني فاش تعاود دريفي هذا راه كدير ليها تيتا دو بوان ار دو بوان في بوان. بالنسبة لهادي هي ار بوان في بوان. بالنسبة للكوردوني بولار او ار لا دريفيتي كيعطيك في بوان او في، وبالنسبة لا ديريفيتي او في كتعطيك موان في بوان او ار، حيت نتا خدام فهاد الباز هذا. المهم كنتمنى الفكرة تكون واضحة. ان شاء الله في الحصة الماجية غادي نديرو الديريفي ديال غادي نخدمو كوردوني سفيريك. الكوردوني سفيريك فيها واحد شوية الحساب ماشي بزاف، غادي نديرو واحد الميثود ان شاء الله وغادي نحسبو. المهم غير عقلو عليا غير على هادو. هاد الحصة اصلا درتها غير على حساب الكوردوني سفيريك حيت قاصحين شوية. هداك الشيء علاش حنا دابا اليوم تهنينا من هادو حيدناهم علينا. ان شاء الله في الحصه الماجيه غندير لهم ديريكتومون. يعني هادو حاولوا تعاودوا الحصه شحال من مره باش يلصق لكم هادشي ان شاء الله، باش ما تلقاو المشكل. والحصه الماجيه ان شاء الله غادي نخدم بهادو ديريكتومون. يعني ملي غادي نديرو الديريفي ديال تيتا سور ار غادي نقولوا راه هي هادي ديريكتومون وهادي هي ديريكتومون. نتمنى الشرح يكون واضح، غير عاودوا الفيديو شحال من مره وغادي تفهموا ان شاء الله. وهادشي اللي كاين. يعني غادي نديرو الديريفي ديال 3 لي فونكسيون و 4 لي فونكسيون كيفاش نديريفيهم بارابور لو طون بطبيعة الحال. ان شاء الله غادي يكون داكشي متعلق بالكوردوني سفيريك. وهادشي اللي كاين الخوت، ونتمنى يكون هادشي واضح وبالتوفيق ان شاء الله والله يسر. متنساوش الخوت الاشتراك في القناة، يعني ابوني وتفعيل الجرس باش يوصلك ديما الجديد، وفي المحطة ديالنا الجديد غادي يطلع عندك ان شاء الله. والله يسر لكم الخوت وبالتوفيق ان شاء الله كاملين. الله يعاونكم.